طبعا شنو، اموت على المسواق بيدي، اموت عليه. باعوا وين جيت، جيت على جريب فروت. انا دائما اخذ صندوق كامل، تشوفون، اخذ صندوق كامل جريب فروت، ليمون، برتقال، نارنج ولالنجي، كله اخذ عليه صندوق صندوق، لان كلش احبه. هاي شنو نازل الخوخ، اموت على الخوخ. طبعا استنقي كل شي بيدي، اموت على المسواق. اجي هيك وقت حتى ماكو هوسه، ولو ما يكون fresh بس ما يخالف. ما ادري ليش انا اعتبر هذا المكان او هاي الاشياء كلش تقوي المناعة والصحه. من اباوع عليها اقول عبارة عن صحة صحه. اي شيء اخضر اني يعجبني اشتريه واخليه من ضمن الاكل. يعجبني اشوف الخضارات بالاكل، يعجبني اشوف السله. اول شيء تذكرني بايام قبل، لانه ايام قبل تتذكرون سله الخضارات ما تفارق ميز الاكل. والشيء الثاني كلها مفيده، كلها هاي الاشياء بيها كومة فوائد. فما من الممكن اطلع من العلوه اذا ما اشتري خضورات.